أوقفت الشرطة البريطانية أحد ركاب طائرة الخطوط الجوية القطرية بتهمة الإعلان الكاذب عن وجود قنبلة داخلها، وذلك قبل أن تسمح للطائرة باستكمال رحلتها. وكانت مقاتلة من سلاح الجو الملكي البريطاني قد أجبرت الطائرة على الهبوط في مطار مانشستر بعد تلقي معلومات تفيد بوجود جسم مشكوك بأمره على متنها. شركة الخطوط الجوية القطرية أفادت بأن طاقم الرحلة تلقى تهديدا بوجود هذا الجسم.